بغيتي تزيد حجم الكتلة العضلية في هذا الفيديو اللي كنت ولا انت. اول حاجة كيعتمد عليها الجسم باش يتطور هو النعاس، خاصو يكون منتظم، يعني خاصك تنظم النعاس ديالك مزيان، بمعنى السهر interdit. وزيد على النعاس الماكلة اللي كتاكل. عاد كنجيو l'entraînement، وراه الا كنتي كتريني غير بالوزن ديالك في الاول تقدر تطلع فورما مزيانه، وهذا الشيء كاين غير في رياضات ال calisthenics. وكما تنعرفوا كاملين، ثلاثة ديال المراحل اللي كندوزو عليهم في اي رياضة في العالم فاش يلاه كنبداو نبداوها: المستوى الاول مستوى مبتدئين، المستوى الثاني مستوى متوسط، عاد المستوى المتقدمين اللي كيكون فيه ال niveau ديالك طلع واللي فيه كتزيد فيه الاوزان في التدريب ديالك. والتمارين الاساسية اللي كيخليوك تدخل باب رياضة ال calisthenics هما ال dips وال barre fixe وال push-up. وفاش غيوليو هاد الثلاثي يجيوك ساهلين، كدوز للمستوى الاخر ديال القصح في l'entraînement اللي كتعلم فيه حركات بحال handstand، front lever.